وغادي نبداو بالمرتبة الاولى. سلام زوينين وزوينات، واش شفتوا البارح الروينة اللي ناضت في برايم؟ لالا العروسة الحماس وصل للذروة، ولكن الصدمة كانت كبيرة. اللي حصل عليها couple ممثلي الجالية المغربية بالمانيا. البداية كانت مفرحة، وتعلن على ال couple اللي خداو المرتبة الأولى بجدارة واستحقاق، couple ألمانيا اللي فرحوهم وفرحنا معهم. ولكن فلحظات الحسم بقات التوتر طالعة والسكات عم البلاتو، كل شي كيتسنى شكون ال couple الأخير اللي غيتأهل. كاين فرق نقطة واحدة هي اللي دارت الفرق. ال couple اللي غيبقى معنا هو couple مدينة الدار البيضاء. الدار البيضاء هما اللي فلتو في آخر لحظة بفرق بسيط ديال النقط، وهادشي كيبين باللي المنافسة ولات واعرة بزاف. ولكن للأسف الحقيقة المرة هي أننا فقدنا واحد من أكثر les couples اللي دايرين الحيح والنشاط، couple تاغودانت اللي ما كنوش متوقعينها. باقيين إن شاء الله في حياتكم. إن شاء الله يسلمك. لالا زينة صحيحت إن شاء الله. مشاو في حالهم وخلاو بلاصتهم couple ياسين ونورة اللي صدموا الجمهور بهذا الخروج المفاجئ بعد ما كانوا من المرشحين الأقوياء. شنو بان ليكم في هذا الإقصاء؟ واش كانوا كيستاهلوا يمشيو في حالهم؟ خلوا لينا آرائكم في les commentaires. نشوفكم في الفيديو الجاي. تهلاو.